المشاكل الكبار اللي شفناهم عند لي كانديدات متاعنا هو كونهم ما يعرفوش يلبسوا وما يعرفوش يحطوا لي زاتو متاعهم en valeur. للمشكلة هذه كانوا معانا موسم كامل HA une marque 100% تونسية تجمع بين لا تندانس والمود والسوم المرفق l'accessible للناس الكل. ومن HA كان معانا زياد واحد من الستيليست اللي يفسر للي كانديدات متاعنا الكل أهمية معرفة المورفولوجي متاعهم باش يعرفوا يختاروا اللبسة اللي تواتيهم ويعلمهم زادا ينسقوا الحوايج. في كل مرة كنا ندوروا في واحد من لي ماغازان HA باش تختار الكانديدات لبسة على ذوقها ويختار زياد دي لوك باش يفسر للي كانديدات كيفاش يختاروا باش يوليوا كل مرة يشريوا فيها الحوايج يربحوا الوقت والفلوس وما يشريوا كان اللي يواتيهم حسب التندانس. حبينا نهزوكم لعالم HA لأول مرة تشوفوه. لهنا كل شيء يبدأ. الغيزو HA فيه 30 ماغازان موجودين في ولايات الجمهورية الكل، وهذا الماغازان نمرو 31 لكن مش محلول للببليك ومن نجموش نشريو منه الحوايج على خاطره موجود في سياج HA في صفاقس. لهنا خدمة كبيرة تتخدم باش تصير التياتراليزاسيون تاع لي زارتيكل HA الكل ولي كوليكسيون جدد. وأول ما تحضر البريزنتاسيون والميزان سين في الماغازان تيموان هذا تتبعث للغيزو تاع لي ماغازان الكل وتتعاود نفس الخدمة وتنجموا تشوفوها. حتى شيء ما يخليوه لي زيكيب للصدفة. لي غيون الكل يتحضروا حسب دي كريتير معينين يخليو الشاري يدور في الماغازان على راحته ويشوف كل شيء بسهولة. تيم تروبيكال في 3 ارتيكل دو فونت. دونك عندنا بلوز طلعت في الدو فونت، عندنا بلوز تروبيكال وعندنا جيلي كيمونو تروبيكال وعندنا باتلو بانطالون فلويد. نجمو نتسائلوا كيفاش لي كوليكسيون HA تتحضر، شكون يختار الالوان، لي كوب، القماشات وكل شيء. والجواب نلقاوه لهنا. لو بيرو دو ستيل المتكون من دي زيكيب نتاع دي جون ستيليست، غرافيست ودي شيف دو برودوي. الخدمة لهنا تبدا بالغوشيرش على كل ما هو غراند توندانس. كل ايكيب تخدم على دي تيم، الوان، سيلوات، دي فورم وعلى دي ماتيير حسب دي كايي دو توندانس. من بعد يحضروا لي زيكيب دي كروكي يتخيلوا فيهم لي فورم، لي لين، لي كولور ولي ماتيير باش يحضروا لي زيكيب اللي بعدهم واللي يحضروا ان موديل من الفكره. وكل ايكيب لازمها تحضر بلان دو كوليكسيون بالطبيعه حسب بودجي معين باش توصل القطعه اللي باش يشريها في الماغازان HA بالسوم اللي يقدر عليه. هذا البيرو دو ستيل اللي كنت ديما نحكي لكم عليه، من هنا لو بوان دو ديبار، من هنا تبدا فكره، الريشيرش، البريزونطاسيون، لي نوسيون الفاليداسيون. لو بيرو دو ستيل سو كومبوز دو 4 ديبارتمون مهمين اللي هما ديبارتمون كبار. نبداو بالديبارتمون اوم اللي هو سو كومبوز دي ديزاينر، دي كرياتور اي دي غرافيست. عندنا ديبارتمون فام، دونك هذا ديبارتمون فام. ديريكتومون نمشيو للديبارتمون اكسسوار. دونك كيما قاعدين نشوفوا لا ريشيس نتاع ديبارتمون اكسسوار. دونك البيرو هذا تصير عليه البريزونطاسيون، تصير عليه الفاليداسيون دو لا كوليكسيون، الجاما دو لا كوليكسيون، لي موتيف، لي امبريمي، لي بريزونطاسيون الكلها هوني. اوتوماتيكمون بعد نمشيو هوني ديبارتمون اونفون كيما قاعدين نشوفوا في لي كولور غي، قاعدين نشوفوا في ان كوليكسيون هارمونيوز، قاعدين نشوفوا في دي تكنيك، قاعدين نشوفوا سوكان بريانس. دونك فوالا ليكيب HA ولا لا فامي HA تتكون من دي ديزاينر اللي هما ان على باج دي جون كرياتور توانسه بار اكسيلونس كي سويف لي غراند ليني دو لا مود، يسهروا يخدموا 24/24 باش يوفروا لكم ان كوليكسيون هارمونيوز ويخرجوا لكم اللوك اللي يواتيك ويخرج السر اللي فيك. لي كروكي اللي يخدم عليهم لو بيرو دو ستيل يتبعثوا للي موديليست باش يخيطوا ويحضروا دي بروتوتيب. يعني الفكرة متاع الروبة وإلا السروال وإلا الأكسسوار تتحول من تصويرة لقطعة مخيطة حاضرة بالقماش وستيل اللي حب عليهم الستيليست. ويقعد لو ستيليست يتبع فكرته للآخر والموديليست معاه باش يصلح أي ديفو يراه ويخرج اون بيس ما يكون فيها حتى أدنى غلطة. وهذا الكل يتطلب خدمة وقياسات وديزيسياج على نساء ورجال وصغار زادا. Le rendu global, il est conforme au demandé. Donc, il y a voilà. Donc, توا احنا تكنيكمون ديجا انا كي نرى لا بيس هذيا نمشي نعرك شوية.
دونك انا كي راه البيس هذا راه لا مانش الي ترو سيغي. D'accord, la manche elle est trop serrée. Niveau poitrine c'est serré aussi. عندنا لهنا l'emplacement تاع الباسون كيف مش في بلاصتو. فما ايفازمون في البيس اللي هو ماهوش حلو ماهوش مزيان. دونك سيت بيس في وسطها ديريكتيف. دونك ما نخرجوش حتى شيء من هوني يعني من بيرو الا وهي مصلحه وهي فاليدي وفي وسطها اوكي برودكسيون. في نفس البيرو تكنيك في HA نلقاو إكيب أخرى متكونة من دي بروفيسيونيل مهمتهم يعملوا الفاليداسيون للي كوليكسيون الكل ويثبتوا في الكونفورميتي متاع البرودوي فيني. مهمة البيرو هذا يلقى كويرانس بين الكاليتي متاع القطعة سومها والسيبل اللي متوجهت لها واللي باش تشريها من مجازان HA. وكل مرة تشوفوا في فيسبوك انستغرام وإلا سيت ويب HA تصاور متاع لي كوليكسيون جدد أم فام وإلا أنفان باش تعرفوا اللي الشوتينغ يصير في استوديو HA وين دو فوتوغراف بروفيسيونيل يخدموا بنفس الريتم متاع لي كوليكسيون اللي تلقاوهم في لي ماغازان. الخدمة الكبيرة هذه واللي فيها دي زيكيب متاع دي جون بروفيسيونيل توانسة دخلت حاضرة للي ماغازان باش تختاروا لبسة ديما ألا مود بدي ماتيغ توندونس ودو كاليتي. وهذا ما زدنا تأكدنا منه كل مرة نشوفوا فرحة الكانديدات متاعنا باللوك HA اللي بدلها مرة واحدة ويخليها تولي توندونس وبنت وقتها. لي كانديدات الكل بدون استثناء نفسيتهم أول ما عرفناهم كانت تعبة، هزين حمل الدنيا على كتافهم، ما همش فرحين بحياتهم وثقتهم في رواحهم مهزوزة. ومن سال اللي كانوا يشوفوا في الدنيا ظلام حنان كانت عايشة على خاطر ولدها كهو. لو كوبل متاعها كان في مشاكل كبار ورجلها ينتقد فيها طول الوقت على خاطرها مش لاهية بروحها. عدينا مع حنان برشا وقت وحاولنا مع لي بارتنير متاعنا الكل نعاونوها تتبدل وتعاود تحب روحها. عاودنا مشينا بحث حنان بعد مدة، لقينا مرأة أحلى من اللي خليناها، زادت ضعفت بالقدا وما زالت لاهية بروحها كيف ما علموها لي سبيسياليست اللي معانا. مع هذا الكل زدنا فرحنا برشا كيف لقينا حياة حنان تبدلت للأحسن. الغولاسيون متاعي أنا وراجلي بعد ليميسيون السر اللي فيك تحسنت برشا الحمد لله يا ربي. زادتني ثقة في روحي، رجعت استحفظت على داري وولدي، تبدلوا برشا حاجات نحمد ربي عليهم. أنا تبدلت من داخل وحسيت روحي قويت وزينت والحمد لله يا ربي. استحفظت على عائلتي نحمد ربي. وصامدون صامدون صامدون تياتر هاي شقاولكم بربي شقاولكم قبل الطيارة شفتوا. وحتى علاقة حنان مع ولدها زادت قوات أكثر، ومحمد ما عادش يحشم بأمه كيف توصلوا للمكتب. قل لي ايش قالوا لك أصحابك؟ قالوا لي أمك ولات مزيانة ونحن نحب أمتنا يكونوا كيفها. أوه صح عليا وأنا بالحق وليت مزيانة. أي عيش لي ولدي يا ربي وني بوستي. عيش لي ولدي تحبني ديما هكا. صحيح للي بارتنير متاع السر اللي فيك فضل كبير في تغيير مظهر حنان، لكن اللي زاد خليها مرا شبابة قوية وتحب روحها هو رجوع ثقتها في أنوثتها وثقتها في أنه السعادة تبدأ من نفسية الإنسان ومن إيجابيته وتعامله مع اللي يعيشوا في حياته من باهي وخايب. عاونا برشا في السر اللي فيك وجود هيفا ماتوسي مدربة اليوغا اللي تعرفت على كل كانديدات، فهمت مشكلتها وحاولت تخدم مع كل حكاية وكل وجيعة خدمة بيرسوناليزي ومميزة. التكنيك متاع اليوغا بين الغسبيراسيون والميديتاسيون ونصايح هيفا عاونوا برشا لي كانديدات متاعنا. صحيح المظهر لازم، لكن مع المظهر النفسية لازمها تتبدل. البنات ونساء اللي شفناهم الكل كانوا بكلهم محتاجين للدعم وللي يسمعهم، ومحتاجين أكثر للي يوريهم الثنية. الراحة النفسية والبعد على كل ما هو سلبي ممكن بالخدمة على الذات،
بالتركيز على الأهم، بالتفكير في كل ما يعاون البشر يقرب من روحه ومن راحته. بوز صغيرة لازمة في حياتنا اللي ماكلها الجري، المسؤوليات والمشاكل. في البوز هذه مع رواحنا نعاودوا نشرجيو لي باتري متاعنا بالموجات الإيجابية ونتحصلوا على طاقة تعاوننا نكملوا مهامنا في الحياة. في كل مرة كانت تهدي هايفة للي كانديدات ديتونيو لليوغا يختارهم من سيتي سبور الكونسيي en image في السر اللي فيك حبيب ساسي. سيتي سبور هي انساني ديستيني للمغرومين بالسبور وباللي مارك أوربان. نلقاو فيها أحسن لي كوليكسيون سبور مود تاع لي غراند مارك انترناسيونال ودي مارك أخرين يجمعوا بين الكاليتي والسوم لاكسيسيبل. سيتي سبور موجودة في تونس العاصمة وموجودة زيادة في سوسة، صفاقس، جابس وجربة. البارتنير متاعنا فرح لي كانديدات الكل بدي تونو دو سبور توندانس وكونفورتابل. كل الكانديدات شاركت معنا في السر اللي فيك والمشكلة اللي كانت تعاني منها في شعرها، يا طايح يا مطرشق يا لونه بالح يا فيه دي فريزوتي وبرشا مشاكل أخرين. والكل مشكلة كانوا معنا لوريال بالجام السيف اللي تحل المشكلة باش نتحصلوا على شعر قوي مخذي مليح ويلمع. Céline saison fait, وجربنا les gammes الكل نتاع les produits Elsave de L'Oréal, bien sûr selon les différents types des cheveux نتاع les candidats نتاعنا وفرحانين على الاخر كي شفنا الريزولتا وفرحانين على الاخر اللي صلحنا شعوراتهم واللي شفنا الفرحه في عينيهم. خاطر مروه يلزمنا نعرفوا الناس الكل اللي في لوريال عندنا ان ديبارتمون دو ريشيرش ديفلوبمون اللي لوريال investit beaucoup فيه. Il est composé des chercheurs et des scientifiques qui développent chaque année des nouveaux brevets et des nouvelles formules sophistiquées pour chaque type de cheveux et pour améliorer la qualité des cheveux. Dernièrement, ils ont créé un nouveau produit, un nouveau brevet, il y a Low Shampoo. C'est une crème plutôt, c'est une crème lavante sans sulfate, spécialement pour les cheveux sensibilisés ou les labels qui ont kératine في شعرهم. Sinon, Marwa, fi L'Oréal, on a une réponse pour chaque type de cheveux ou chaque problème, qui m'a fait la gamme Total Repair 5, qui est la gamme réparatrice à base de prokératine ou céramide pour les cheveux abîmés. زيدا عنا la gamme Huile Extraordinaire اللي هي pour cheveux secs et très secs à base de 6 huiles de fleurs rares كيما حكينا عليها قبل كيما اللوتوس والكامومي وفلور دو تياري. عنا زيدا la gamme Color Vif spécialement pour les cheveux colorés et méchés اللي هي elle prolonge la couleur وتخليها préservée حتى بعد 28 غسلة. زيدا عنا la gamme Arginine Resist à base d'arginine, protéines et vitamine B3. La gamme à base de cumin noir اللي هي الاسكيراتين اكستريم اللي تعمل ليساج بارفي. D'accord. Voilà, donc كلهم جربناهم وورينا الريزولتا ديجا وزلنا نعاودوا نقولوا اللي pour avoir un résultat optimal لازمك تستعمل toute la gamme اللي فيها généralement les gammes هذوما الكل فيهم لو شامبوان لابري الماسك بديل الزيت et la crème coiffante واللي نجموا نلقاوهم في les grandes surfaces و les magasins الكل. Merci Céline. يعيشك. Merci. كل جمعة كانوا لي كانديدات متاعنا يعديو نهار كامل في واحد من أكبر لي سنتر دو بوتي في العاصمة، سنتر فيوليت. لهنا نساء والبنات كانوا يبداو نهارهم بأن مومون متاع ديتونت وكونفور يستمتعوا بدي مساج اكسبسيونيل مع اون مارك دو لوكس دو سوان فيزاج فيها دي جام أدابتي لكل وجه. نحكيو على ماريا غالان اللي الفيلوزوفي متاعها دي سوان بيرسوناليزي، المشاكل ليدغاتاسيون اللي البو متاعها شايحة خاصة وأنه الطقس قاعد يسخن. نلقاو زادا لو سوان ديرماتولوجيك المعروف برشا في ماريا غالان واللي يعطي اون بيل اكليرسي للبو متاع الوجه. مدام هنا احنا تو في الكابين دو سوان ماريا غالان، هوني لي كانديدات عملوا لي سوان نتاعهم في السيزون الاولى بيان سور، فرحتوا بيهم دللتوهم اي سورتو شفنا الريزولتا وكلهم خرجوا فرحانين. دونك اليوم انت باش تحكي لنا على لي سوان، باش تحكي لنا على لي برودوي ماريا غالان وباش تقول لنا كل مرة شنو لازمها شنو ما لازمهاش، شنو هما لي برودوي اللي يمشيو مع كل تيب دو بو بيان سور. Très belle expérience Maria Galland مع برنامج السر اللي فيك. Donc Maria Galland كما تعرف c'est un produit haut de gamme français موجود في فيوليت وماريا غالان معروفة برشا على لو بار ايسونس نتاعنا. فوالا اللي انت تحبوا برشا d'ailleurs et c'est vraiment avec la philosophie نتاعنا. Donc on va être sur des principes actifs très boostés, innovants
pour avoir justement les meilleurs résultats. Et c'est pour ça qu'on a du caviar, on a de l'orchidée noire, on a de l'or à 24 carats. اكتشفنا زيدا في السر اللي فيك جيمولوجي، une marque haut de gamme فرنساوية معروفة برشا لبرا ومشهورة باللي مينيرو وباللي زوليغو إليمون تاع لي بيير بريسيوز و سيمي بريسيوز. المودلاج مروه نعملوه avec des pierres semi-précieuses, avec quartz rose, avec jade exactement, avec assez pour les manœuvres anti-rides, anti-âge profondes. Donc c'est vraiment un moment de bonheur et de détente. تعرف لي الرجال زاد يتلاو برواحهم يحبوا يعملوا des soins. Donc vraiment Gémologie c'est une ligne très adaptée les hommes خاطر les hommes généralement يحجموا كل يوم. Donc vraiment on a une ligne adaptée ليهم. Donc مثلا هذه la mousse de roche c'est un produit phare في Gémologie يشريوها الرجال الكل يجموا يستعملوه كل صباح juste بعد ما يحجموا وجوههم pour le côté hydratant et en même temps faire un petit côté antiseptique. Exactement. Donc باهي بعد الحجامة باهي. Et en même temps les produits الكل موجودين في الفونت كيف pour les hommes et pour les femmes. Donc ينجموا يعملوا لي سوان هوني وعندهم دي سوان ينجموا ياخذوهم من هوني يكملوا يعملوهم في الدار معناها. Exactement. هو l'idéal justement les clients ولا les clientes اللي يعملوا un soin en cabine, l'idéal c'est d'avoir les soins يكملوهم chez eux à la maison باللي conseils نتاع les esthéticiennes.